يمه مو تتاخرين، وراي دوام، بسرعة فدوه، يلا منتظرك. ولا اتاخر عليكم حتى ما اسولف. هلا بخير، شلونك؟ مشتاقين لك، ايش عجب جيتي؟ اشتاقت لك خيي، لا تجين لا تسألين. خير، شو اسوي؟ ركض وجناين. هاي ام حسين، جيتك جيتك، بس بالصبر خل اسلم على البنية. سلم عليك خيي. الله وياك خير. خير، ام محمد يا خيي. خير، طلقت جنتها. صدق تحكي خيي؟ اي والله خير. هاي ما ترد. يا خير، يلا خيي، راح اروح اسوي. مو تنسين، مو ما تجين نروح لام محمد. خيي، دريت بأم فلان؟ ايش بيها ام فلان؟ والله خير، راحت البيت المدرسة. والله خير خليك عليهم، والله لا مرات تقول زلم مو نسوان. يلا يا خي. لك حسين ولا صبر. يلا. يا نسيت احاكي ام حسين. يمو.